السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. غنبدا معكم بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الكيكه باردة واقتصادية وسهلة التحضير، نتمنى تعجبكم، نقدموها في هذا الصهد هذا. اللي كنحتاج لها بيضة وحده، واحد ال sachet ديال الكاكاو، واحد ال sachet ديال الخميره ديال الحلوى، واحد قهوة سريعة الذوبان sachet وكنديروها في كاس الماء، وعندي الدقيق على حسب الخليط، عندي واحد 4 المعالق ديال السنيده و4 المعالق ديال 5 المعالق ديال الزيت. المهم انا غنخدم وغنقدم معكم مقادير ان شاء الله. بسم الله، غنضيف هاد البيضة هادي، بسم الله. وندير قبيصه ملح، شوية الملح، بسم الله. دابا غنضيف السكر، بسم الله. هانتوما 4 المعالق، ما كنعمرهمش بزاف. الثانية، الثالثة، ها الرابعة. دابا غنضيف الزيت، المعلقة الاولى وها الخامسة، 5 المعالق ديال الزيت. وبهاد المعلقة الكبيرة اللي كناكلوا بها كسكسو، ها نتوما هاد المعلقة راه غارقة شوية. المهم دابا ان شاء الله غنطرب الخليط ديالي، بسم الله. بالنسبة لهاد الكيكه هادي غنحتاج لها واحد الكريمة اللي كتجي رائعة. غنضيف هاد الكاس ديال القهوة اللي كنضيف ليه الماء طايب وتنخليه حتى كيدفى شوية، كنوجدو من قبل. حنا كنخلطو، حنا كنضيفو هاد سميتو باش ما يطيبش لنا ديك البيضة. دابا غنضيف الدقيق، ها نتوما غندير الكاس الاول، بسم الله. نضيف الكاس الاول ديال الدقيق وغندير معاه هاد ال sachet ديال الخميره، يعني عندي غير sachet وحده ديال الخميره. هاد الكيكه هادي غير مكلفة وزوينه، كنحتاجوها في هاد الصهد هذا، ضروري ما نغربلو الدقيق ديالنا. هانتوما عندي الكاس الثاني ديال الدقيق، ولكن ما غنضيفوش كلشي، غنضيف شوية بشوية حتى نكمل الدقيق. غنضيف sachet الكاكاو هي الاولى باش نشوفوا شحال غنزيد ديال الدقيق. ديوش على هاد الدقان هذا شي واحد كيريب حدانا، وكاين هاد الدقان ما عندي ما ندير ليه. نبدا نضيف الدقيق باش نعرف القياس اللي غادي نزيد ديال الدقيق. هانتوما دابا غنضيف النص ديال الكاس وحتى نخلط عاد نشوف. ما ديش على الصوت ديالي، رانا عيانه شوية، شدني الرواح، والحمد لله، اللهم لك الحمد. تقريبا درت 2 كيسان كاملين، يعني نقصت منهم تقريبا واحد المعلقة. هانتوما هذه هي الكيكه ديالنا، هذا هو الخليط ديال الكيكه. هانتوما بالنسبة لل moule كنحتاجو هذا اللي كيتحل من الجناب. هانتوما هي من الاحسن تكون رقيقه الكيكه، ماشي بالضرورة تكون طالعه، حيت غنديرو فوق منها واحد الكريمة. بسم الله. دابا غنصب هذا الخليط هذا في هذا ال moule هذا اللي دهنته بالزبده ورشيته بشوية دقيق. ضروري ما نرفعو يدنا الفوق ونخويو الخليط ديالنا بحال هكا، كنوزعوها على ال moule باش كتقاد معاه كاملة. دابا ان شاء الله غنشعل الفران وغنديرها في الفران، ما غادي نسخنو ما والو، ونخليها طيب ونكمل معكم ان شاء الله. بيد ما خرجتها من الفران عاد نبدا نوجد الكريمة، باش بيد ما وجدت انا الكريمة نلقى الكيكه بردات. المهم بالنسبة للكريمه كنحتاج لها نص لتر الحليب، واحد 2 صافلي اولا هيرنيس صافلي ديال درهم 2، واحد ال flan ديال 24، واحد 2 معلقه ديال النشا، وعندي سنيده. المهم على حسب، كاين اللي ما بغاش من الاحسن الكريمة ما تكونش حلوة بزاف، حيت كاين بيمو حلو وال flan تا هو راه تيكون حلو. الاحسن نديرو غير شي معلقه ونقيسو الحليب ديالنا قبل ما نطيبوه، ما تكونش الكريمة باش ما تجيش كتقهم. المهم دابا ان شاء الله غنضيف هاد نص لتر الحليب، بسم الله. معلقه ديال النشا 2، بسم الله. وعندي هاد ال flan هذا ديال ال vanille اولا ديال البنان، سنيده كبيرة معلقه، حيت عندي بيمو حلو. انا ما بغيتش ديك الكريمة تكون لي حلوه، غنخلطها مع هاد ال flan هذا عاد غنضيفها في الكاسرونه. هانتوما خلطوها باش ما كيتكورش لينا داك ال flan. بسم الله. المهم معلقه وحده كافيه ديال السكر. هاد هرنيس هذا غندقو في المهراز باش يساعدني يذوب بالزربه. هانتوما الكيك ديالنا راه طاب تقريبا، كيشد لينا واحد ربع ساعة حتى ل 20 دقيقة. هانتوما على نار مهيله. دابا نخليه يبرد وعاد ندوز نطيب الكريمة. هانتوما بالنسبة لهذا هرنيس راه دكيتو مزيان بحال هكا، كنضربوها شوية. هانتوما بسم الله. سقيوهاش بزاف، هي راه رقيقه، ما نحاولوش نكثروا ليها الحليب باش تشرب لينا داك الحليب وتجي رطيطبه. المهم هانتوما كنخلطوا هاد الخليط ديالنا حتى كيبان لينا بدا كيعقد وكنطفيو عليه. دابا ان شاء الله ما كاينش اللي غيشد ليا التليفون حتى غيعقد ليا ونكمل معكم. هانتوما بعد ما بان لينا الحليب بدا تيعقد وغلا، دابا غنضيف فيه داك هرنيس بسم الله اللي دكيتو، غنخلط واحد شوية ونطفي عليه ونخويه direct على الكيكه. هانتوما بعد ما بردت لينا الكيك ديالنا والكريمه درت فيها داك الهرنيس وخلطتو، طحنتو مزيان بال hachoir، عاود طحنتو وهو سخون، وعاد غنخوي هاد الكريمة دابا. هانتوما دابا غندخلها تبرد ونكمل معكم ان شاء الله. المهم دابا هانتوما بعد ما نشفت لي هاد الكريمة، هانتوما غنضيف عليها، درت ياغورت ديال درهم ديال الشكلاط ودرت معاه شوية الكراميل، داك الكراميل اللي كنت وجدت معكم ديك النهار ها هو خلطته معاه وغنزينها بسم الله. المهم التزيين تيبقى اختياري، ممكن تاخذوا flan caramel ديال داك ديال 2 دراهم كيتباع مجهز وتزينوا به. المهم هانتوما بعد ما زينتو بحال هكا ندير عليه واحد شوية شكلاط محكوك، حكيتو بالحكاكه. صدقوني هاد الكيكه كتجي رائعة، ما كتجيش طالعه، كتجي غير هابطة غير رقيقه، ولكن كتجي زوينة. اللي بغاها تكون طالعه يضيف 2 بيضات، اللي بغاها تكون طالعه يضيف 2 بيضات، انا ضفت غير بيضة. المهم على حسب داكشي اللي موجود. المهم هذه هي الكيك ديالنا باردة، هانتوما كيفاش كيجي الشكل ديالها راه كيجي رائع. هانتوما بالنسبة للتزيين غير تزيين خفيف، هانتوما كتجي رائعة وكيجي شكل زوين. هانتوما بسم الله. دابا نقطع لكم منها. كيجي رائع ما شاء الله، كتجي فنه فنه. هانتوما غنهز لكم شوفوا كتجي غزاله وبارده وما غليظاش بزاف، يعني كتجي روعه روعه. نتمنى تعجبكم. شكرا لكم بزاف على التعليقات الزوينة وعلى التشجيع ديالكم. واللي عاد دخل عندي جديد ما ينساش يفعل الجرس فضلا وليس امرا. وتحياتي لجميع الاخوان والاخوات العزاز والناس الاوفياء. نتمنى اللي دخل عندي يدير لي مشاهده، جزاكم الله خير، الله يسهل عليكم. انا محتاجه لهاد القناة وكنخدم عليها، وبغيت ان شاء الله علاش الله حتى انا نزيد القدام، ونتمنى تشجعوني. وشكرا لكم بزاف. انا كندير كل ما في جهدي باش نقدم لكم شي حاجة بسيطة وشي حاجة في متناول الجميع وشي حاجة اللي غتعجبكم. وتنتوما نتمنى تشجعوني، الله يجازيكم بخير. ها نتوما راه كتجي ما شاء الله ما شاء الله، كتجي رائعة غزاله ما شاء الله، ونتمنى تعجبكم وشكرا لكم.